حاجة واحدة الرئيس حاب نسالك وما تزعلش فيها هذه، والله غير حاجة مليحة هذه صديقي، حاب نستفسرها برك. انا شفت واحد الظاهرة في المديه، وشفت ظاهره هكذا، وشفت ظاهره هنا في المجلس. انا شفت واحد يجي يسبورتو فيه، واحد طباخ، واحد يمد القهاوي، واحد كذا داير كاروسه من القدام. هذا قانون المرور، normalement هذا الانسان اللي يديروا les signaux normalement يحبسوا. قلت شكون كاين؟ انا نعرف بلي الوزير راه عنده الشرطة هي اللي تكوري به، دايرين civil يكور. انا نشوفوا الناس كروسه من القدام وكروسه من اللور، هو في الوسط يجري موراه. انا شفت مع النائب الرئيس تاعنا هنا، وشفت مع واحد فريدي ما عنده لا سلطة لا والو، والخليع طي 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 طي. شكون هذا؟ فهمتني هذا واش يقول؟ وريني اش عندنا من النائب الرئيس هنا؟ هذا داير ال code-barres وكذا، واش يخدم؟ واحد يبدا قهاوي، واحد يسربي له، واحد هذا كل يقتلوه. شكون المسؤولية؟ من شكون المسؤولية تاعو؟ شكون هذا اللي يكون المسؤولية تاعو؟ هذا قانون ما فهمش يطبق عليه. هذا ما فهمتش عليه. ما فهمني انا كنت ندير طي طي يديروا لي كيما انا ندخل في وسط الشعب، قال والله واحد ما يهضر معايا. لا انا ما فهمتش هذه الظاهرة اللي خرجت جديدة، اللي عندوا يعسوا فيهم، يروح منا ودير كروسه. شفت عند الوزير، صح وزير عنده انشغالات يخلوا عنده امور، ما نشتش انا راني شفت الزملاء تاعي هنايا كي سي انا سي زبار ما شفتوش كاع يسكورتو به، انا ما شفتوش كاع، انا ما شفتش انا بالاخر هذه امور. هذا واش يكون هذا؟ والله ما فهمتش انا واش يكون كاع هذا. لكن هذا راه دولة ولا راه وزير ولا رئيس حكومة؟ يا خويا فهموني، انا وكان راني غلط انا في حسابي كاع. انا واحد ثاني privé عندنا ثاني داير كا. راك بعدت عن الموضوع عشان يشوف، بعدت شوية عن الموضوع، رجع الموضوع الاولي المرور يا رجل. هذا قانون المرور، راك رجل ثالث في الدولة سيدي الله يبارك، بصح هذا واش يكون الرئيس؟ هما القانون عند الجميع ولا كاع المواطن؟ هو كما تقول القانون كاع الشعب مسكينه طير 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 طير. شكون هذا طير طير؟